السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشرحوا الموديل دو بيولوجي موليكولار. قبل ما نبداو ان شاء الله غنحاول انني نوجه رساله شكر وامتنان لجميع الطلبه اللي راسلوني سواء في الخاص او لا تلاقيت معهم عبر الشارع و شكروني وداكشي اللي قدمت معكم وداكشي هذا. فبالعكس كنبغي نقول لكم بانني دائما رهنا الاشاره واي حاجه كنت عارفها ان شاء الله غادي نحاول انني نبارطاجيها معكم. الحمد لله عندنا هذا البلاتفورم هذه ديال لاشين يوتيوب اللي كنعتبرها لاشين ديالكم، فيها بزاف ديال المحتويات اللي كنتمنى من الطلبه كامل انهم يتفقدوها ويساندونا في هذا العمل ديالنا. ثاني حاجه كنبغي نقول لكم اننا اي حاجه كنا عارفينها ولا اي حاجه فاهمينها ان شاء الله غادي نحاول انني نبارطاجيها معكم. اليوم ان شاء الله كما بارطاجينا ديجا قلت لكم بارطاجينا معكم لي تي بي دو بيولوجي موليكولار، بارطاجينا ليمينولوجي، بارطاجينا كومون فيغ لا سورتي ديكولوجي، بارطاجينا لا كرواسونس اون بارتي دو كور ديال لي رول دي هرمون ديال الكرواسونس. يا بوكو دو شوز ان شاء الله جايه في المستقبل نبارطاجيوها معكم، سواء تكون في الاخر لي زيتود يونيفرسيتير ولا تكون حتى لي زيتود حتى لي بالنسبه لي زيتوديون ديال البكالوريا ولا شي حاجه الا كنا قادرين اننا نشرحوا لكم سيرتو لي سفيتي ان شاء الله غنحاولوا نشرحها لكم ونبارطاجيو معكم ان شاء الله بزاف د الحوايج. دونك هذه اول حاجه. دوزيام شوز جو دير كو اوسي اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نهضروا سيرتو سيغ الموديل دو بيولوجي موليكولار، لو كور دو بيولوجي موليكولار، وغادي ناتاكيو juste les parties ديال la réplication, comment faire la réplication, et aussi comment la intranscrire, et aussi comment la intraduire. غادي نحاولوا اننا نشرحوا هذا الشيء بطريقه مبسطه بزاف، اننا نوصل لكم فكره باسهل الاشياء. والحمد لله وبلا ما نطول عليكم نحاولوا اننا نبداو الكوع على بركه الله. كنعرفوا بان لا ريبليكاسيون شنو هي؟ La réplication هي un phénomène par laquelle la molécule d'ADN mère dans deux molécules filles. كيكون عندنا واحد l'ADN هكا، كيكون داير بحال هكا وكيكون داير بحال هكا وكيجي وكيتفورماو لنا دو موليكول. يعني هذه هي الطريقه par la processus comment faire. جاو لي سيونتيفيك حطوا لي زيبوتيز قبل ما نبداو نخدموا لا ريبليكاسيون. جاو لي سيونتيفيك حطوا لي زيبوتيز، قالوا بان كيكون عندنا واحد لي بغان بارونتو ملي كيوقع لا ريبليكاسيون نقدروا نحصلوا على اون بغان دو بغان يعني بارونتو اللي هما هادو و بليس دو بغان نيو سانتيتيزي. هاد الظاهره قال لك اسيدي كنسميوها ظاهره كنسميوها الاخر كونسيرفاتيف، ياك كتسمى كونسيرفاتيف. ستادير يكون عندك دو بغان بارونتال دو بغان لوطر سون نيو سانتيتيزي، هذه كتسمى كونسيرفاتيف. جاو قال لك اسيدي كاين واحد ليبوتيز الاخر بقى تقدر داك لي دو بغان يعطيونا اون بغان بارونتو اي اون بغان نيو سانتيزي بلس اون بغان بارونتو اي اون بغان نيو سانتيزي. هاد الظاهره كتسمى سيمي كونسيرفاتيف. جاو قالوا لك اسيدي ممكن ان لي دو بغان يعطيونا اون بارتي ديال بغان تكون بارونتو، اون بارتي دوطخ سيمي اون بارتي دوطخ تكون نيو سانتيزي، عاوتاني كوم سا اي كوم سا فيغ بور لي تو لي بغان. هادي كتسمى ديسبيرتيف. يعني كيكون ان chaque bran de chaque cellule fille contient une partie parentale اللي هي هذه et l'autre une partie néo-synthétisée plus bas. Donc après les expériences ديال Michel Sonistal لقاو بان la réplication se fait en mode de semi-conservatif. Donc tous les êtres vivants sont une réplication semi-conservative. C'est-à-dire عند جميع les êtres vivants سواء يكونوا eucaryotes ou procaryotes.
Alors, après, j'ai l'expérience de Carens. L'expérience de Carens, j'ai besoin l'origine de réplication. Chez les bactéries et les virus, عندهم une molécule d'ADN circulaire. اللي عارفينها. Chez les bactéries et les virus, contient une molécule d'ADN circulaire. Mais sauf les eucaryotes, عندهم la molécule d'ADN est linéaire. مزيان. بالنسبه لي بروكاريوت ديال البكتيريا لي فيروس قلنا بان عندهم هادو سيركولير. منين جا كارنس دار التجربه ديالو لقى بان لوريجين دو ريبليكاسيون سو في اون اوريجين، يعني عنده اون سول اوريجين، اون سول سيت اللي كنسميوها لوريجين دو ريبليكاسيون. هادي l'origine de réplication وعنده un site de terminaison هي هادي. un site de terminaison. مزيان. بالنسبة لي زوكاريوت لقاو بأن عنده une origine de réplication، عنده plusieurs origines de réplication. تقدر تكون ديال l'origine وعاد لقاو هنايا بأن لا ريبليكاسيون peut-être été bidirectionnelle، c'est-à-dire ممكن تمشي لا ريبليكاسيون من هاد الاتجاه تمشي من هاد الاتجاه هذا، c'était bidirectionnel. Les eucaryotes ont l'origine de réplication. Il a plusieurs origines de réplication et aussi il a une plus grande taille que le prokaryote. يعني أكثر من البروكاريوت لا taille ديالهم. Alors دابا غادي نحاولوا أننا نشرحوا لكم لي بزاف ونعرفوا كل شيء على ريبليكاسيون كيفاش كتوقع. لا ريبليكاسيون خوت كيكون عندنا دو بغان دايرين بحال هكا ياك، داير بحال هكا. دابا معايا مزيان، داير بحال هكا وعندنا هذا بحال هكا. هاد اللي نمشيو حنا غير مع دابا، وعاد واحد اخر داير بحال هكا. داير بحال هكا هكا. هاد كيتفتح وكيمشي. حنا غنوليو نردو هنايا ونشرحو باش نشرحو فيه شي حوايج اخرين. مزيان. نحاولو نشدو بيدينا باش نوريوكم مزيان هادشي هذا. دونك هاد ليكستريميتي هادي نسميوها دي هو 5 بريم وهذا هو 3 بريم. دونك 5 بريم طاف طاف طاف، غتجينا هنايا 3 بريم وغتجينا هنايا 5 بريم. ياك مزيان. هنايا الخوت كيكون عندهم لي باز صوت ديالهم ناقي هنايا النيكليتيد هاكا. مزيان. اول حاجه غنبداو شنو كيوقع عندنا، خصنا كيكونوا ملويين هادو. دونك خصهم يتفتحوا. باش يتفتحوا بواحد الطريقه زوينه، هي كيجي توبو ايزوميغاز. شنو كيدير الطوبو ايزوميغاز؟ دو كيكونوا ملويين ببعضياتهم، فكيجي الطوبو ايزوميغاز باش يفتحهم، باش يفتح داك اللويات اللي كيكونوا ملويين، كيوليو هاك عادي مزيان. كيجي ليليكاز كيكون داير بحال هكا. هذا سميتو الإليكاز. هذا شنو كيوقع؟ كيكاسي لينا ولا كيسيباري لنا لي دو بغان، كل بغان كيمشي لفوق وبغان كيمشي البغان كيمشي لتحت وبغان كيمشي لفوق. مزيان. ها هو سيباري لنا لي دو بغان، ها هما تصايبوا مزيان. دونك خصنا واحد لي بروتيين. علاش لي بروتيين؟ باش يتفيكساو لنا هنايا ويتفيكساو لنا هنايا. علاش؟ بوغ امبيسي
بانهم ما يوليو يلصقوا لنا ببعضياتهم. يعني كنديروا واحد البروتين باش كياسيريو لنا بان لي دو بغا ما يوليوش يبقاو ديما سيباري ما بيناتهم. اوكي، هاد لي بروتين سميتو اس اس بي، ستراندين وقال اس بي اس، المهم تتقلب السميه اس اس بي، وقال ستراندين شي حاجه هكا بويلت ما عرفتش، المهم اس اس بي وصافي. المهم تتقلبوا هذه السميه ديالها وتعرفوها مزيان. منين يديروا لنا هادو، ملي كيلصقوا لنا كيضمنوا لنا بان الميديو راه ما غيوليش يتصيب. اجي نمشيو لهاد لو بغا هذا. قلنا لوريجين دو ريبليكاسيون، بعد تيدي اول حاجه باش نفكركم فيها كتكون فين؟ ان سول سيت. مزيان، انا بغيت نفكركم فيها وصافي. بان الاخر لو سونس، هادي اللي بغيت نقول وقلت لوريجين، لو سونس دو ريبليكاسيون، لو سونس دو ريبليكاسيون كيمشي لنا 5 كيمشي لنا من 5 بريم فير 3 بريم. بالنسبه لمن بار يعني نيفو نوفو بغا، انا قلت له نيفو بغا، نوفو ولا او نيفو دو نوفو بغا، نوفو بغا يعني داك البغا اللي كيتسانتيزا من هنا جديد، يعني لو سونس ديال الريبليكاسيون غيكون بهاد لو سونس هذا. مزيان، رانا شي ستيل واحد اخر كيجينا ثاني. شنو كيجينا هذا كيسميتو بريماز، سميتو بريماز. شنو كيدير لنا البريماز؟ البريماز كيجي وكيسانتيزي لنا اون امورس دا ار ان. هاد لامورس دا ار ان مهمه بزاف باش تبدا لنا لا ريبليكاسيون. الا ما كانش هاد لامورس دا ار ان ما غتكونش لا ريبليكاسيون ياك. مزيان، عندنا لامورس دا ار ان. شنو غادي يجي من بعد؟ نديرو هاد لامورس دا ار ان هي اللي هنايا، زعما تير هادي بحال اللي هي اللي هنايا. ها هو جا هاد البريماز سانتيزينا لامورس دا ار ان ياك. شنو كيجي فوقو ا دي ان بوليميراز 3، ا دي ان بوليميراز، ا دي ان بوليميراز 3. ا دي ان بوليميراز 3 شنو كيدير؟ ا دي ان بوليميراز 3 هو اللي هو اللي كيسانتيزي لنا هاد الاخر لو بغا، ولا لو بغا كومبليمونتير، ولا لو بغا نيو سانتيتيز. يعني كيبقى غادي طا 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 طا، هو اللي كيسانتيزي لنا هذا. يعني 5 بريم وهنا غادي 3 بريم. مزيان، ها هو غادي في هاد لو سونس هذا، وهذا غادي طاف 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 طاف، غادي كيسانتيزي مزيان. دابا غنمشيو هذا شنو كنسميو هاد لو بغا هذا، تنساليو غتعرف لو بغا افونسي. علاش افونسي؟ حيت نحترم لو سونس ديال ريبليكاسيون، نحترمو. هذا كيكون محترم لو سونس ريبليكاسيون كنسميوه بغا افونسي. علاش؟ غادي مزروب وغادي خدام الخدمه ديالو هي هذيك مزيان، مكاينش مشكل مزيان. كاجينا لتحت سيدي، قلنا بريماز شنو كيدير؟ عندنا بدينا قلنا 3 بريم فير 5 بريم، يعني لو سونس ديال ريبليكاسيون غادي يكون لنا من 5 بريم 3 بريم. يعني هنايا هذا هو لو سونس ديال ريبليكاسيون يكون هكا. دونك غير تبت معايا، غندير واحد اللعيبه هنايا باش نصايب. مثلا هذا هو البريماز، جا هنايا سانتيزينا هاد لامورس دا ار ان هنايا، جا من فوقو لا دي ان بوليميراز، مشى كيصيب، مشى. المهم نقولو بانه مشى. عاوتاني ملي كيسالي كاع كيولي عاوتاني يولي هنايا، عاوتاني يدير امورس ايغين، عاوتاني ادي ان بوليميراز يمشي ويبقى واحد البارتي هنايا مع هنايا. فهمتوني؟ يعني غادي تكون هنايا بارتي وهنايا بارتي، هاي هنايا بارتي وهنايا بارتي، وعاد هذا يكون نقولو مثلا هذا راه مقاد. فهمتي؟
نتمنى تكون هاد النقطة مفهومة. سون دي فراغمون، هاد لي فراغمون هادو كنسميوهم فراغمون دو كازاكي، فراغمون دو كازاكي. مزيان سيدي، هادو شنو كيجي هنايا؟ كيجي لنا ادي ان بوليميراز 1. ادي ان بوليميراز 1 كيكون داك لامورس دا ار ان باقي هنايا، كيجي كيغومبليس داك لامورس دا ار ان باغ نيكليوتيد، كيردهم نيكليوتيد. ديك لي زامورس دا ار ان اللي كيكونوا باقي هنايا بحال دابا نشوف داك لامورس ار ان هنايا لامورس ار ان هنا مكاينش هنايا، كاين هنايا كيجيو كيغومبلاسيهم كيردهم دي نيكليوتيد. من بعد كيجي الليغاز وكيلصق ما بين هذا وهذا، يلصق ما بين هذا وهذا، يلصق ما بين هذا وهذا، يلصق ما بين هذا حتى كيردهم. دابا شحال ديال العمليه يعني كيدير وكيمشي يضرب واحد التماره، عاوتاني يولي يرجع، عاوتاني يولي يضرب واحد التماره، عاوتاني يولي يرجع، عاد خصو عاوتاني يجي لا دي ان بوليميراز 1 وعادي يغومبلاسينا داك الاخر، يغومبلاسينا داك يغومبلاس داك لامورساسيون باغ نيكليوتيد، عاوتاني عادي يولي يجي الليغاز وعادي يلصق. مهما هذا كيكون غادي خدمته ساهله، هذا كيكون غادي معطل. دونك كنسميوه لو بغا غوتاردي. هذا لو بغا كونتيني سميه وحده اخرى. هذا لو بغا ديسكونتيني، يعني هذا كونتيني متواصل وهذا متقطع، ديسكونتيني. بالنسبه لا ريبليكاسيون كنظن بلي اهم حوايج راني طرقت ليهم، وهذا الشيء هو اللي كيكون في لا ريبليكاسيون. نتشوفوا فيديو واحد اخر بالنسبه لا ترانسكريبسيون. باش قبل ما نمشيو لا ترانسكريبسيون، تنمشيو الترانسكريبسيون غنشرح لكم هذيك الحاجه مهمه. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.